اللي عنده ulnar nerve injury مشكلته ان مش عارف يفرد صوابعه، مش مشكلته ان هو مش عارف يتني على عكس المتوقع. ناس كتير بتفتكر ان مشكلة اللي بيتقطع عنده العصب الزندي ان هو مش عارف يتني صوابعه. الحقيقة ان هو تنيها لدرجة مش قادر يفردها. بيكون تنيها بالظبط بالطريقة دي، بيكون في هايبر اكستنشن على مستوى الام سي بي جوينت، وهنا هو هايبر فليكشن على مستوى الدي اي بي جوينت. وكلنا حافظين الجمله ان هو هنا بيكون مور ديستال مول ارنر كلوينج. ليه؟ لان ده الارنر بارادوكس. طب تيجي تسال ميكانيزم دي مش عارف، يقوم يحفظ كلمتين عشان يقولهم في الامتحان، وهي الان اوبوزد اف دي بي. طب سؤال، هو الاف دي بي شغاله ولا لا؟ هي لو الكات بتاع الالنر نيرف على المستوى ده فالاف دي بي شغاله، والاصل ان احنا نكون على مستوى الانترنسك بلس اللي هو الهاند فانكشن بوزيشن. فالفليكشن جيتورم بروفاندا اللي هي مشتركه ما بين الميديان نيرف والالنر نيرف بتكون شغاله، فالالنر شغال. فالمشكله ان هو عامل فليكشن بزياده، مش عارف يعمل اكستنشن. هو مش الاكستنشن بالريديال نيرف، هو اللي اتقطع النر ولا الريديال؟ هو لو كان الراديال اتقطع كنت هفهمك يا دكتور، شو انت تقول لي هو مش عارف يفرد. هو ايه اللي حصل بقى عشان خاطر لما اتقطع الالنر هو مش عارف يفرد؟ ازاي؟ هو ده البارادوكس اللي انت بتتكلم فيه. يعني هنحفظ الكلمتين دول نقولهم في الامتحان؟ الحقيقه ان انت لازم تفهمها عشان تفهم منطق العمليه اللي انت هتعملها. لان في واحد هيقول لي طالما يا دكتور بشوي هو حاصل هايبر فليكشن، احنا نقطع الاف دي بي ويشتغل بالاف دي اس. هفكر معاك بالمنطق بتاعك، هقول لك ان احنا هنخليه يشتغل بالاف دي اس، بس الاف دي اس هتخليه يتني صباعه على المستوى ده. فلما تخيل هو ده اخره في التاني، لان مفيش الباور جريب الخاصه بالاف دي بي، لدرجه ان احنا بنعلم النواب لما بيجي لك واحد عنده اسباجيتي هاند او ايده مقطوعه كلها، لو انت مش هتصلح الاثنين تختار مين؟ تختار الاف دي بي. ليه؟ عشان الباور جريب هي الاهم، وده اللي بنقوله للمريض. فالحقيقه مش ده الاختيار الصح. انت لو قطعت كده هتكون فاكر انك انت حليت المشكله، ولكن هو هيكون برضو عنده كلوينج، وفي نفس الوقت زودت المشكله ان هو ما عندوش باور جريب. طب المشكله فين؟ المشكله الحقيقيه في الانترنسك ماسلز اللي موجوده في الهاند. الانترنسك ماسل الانتر اوسياي اللي في دورزال والفولر الاثنين هيكونوا باظوا، ودول ليهم وظيفه تانية غير ان هم بيضموا الايد زي ما كلنا حافظين باداب، ولكن كمان اللومبريكلز تعرف ان هي موجوده اتنين للميديان نيرف واتنين بالالنر نيرف، ولما هيحصل انجري ليهم هيكون في مشكله ان يعمل اكستنشن. ايه ده؟ هو في حاجه بتعمل اكستنشن غير الاكستنسور؟ سيربرايز. المين فانكشن بتاعه اللومبريكلز هي اكستنشن على مستوى الانترفلينجل جوينت. لو احنا سيبنا الاكستنسور ديجيتورم تشتغل لوحدها هتلاحظ ان هي مش هتقدر تشتغل على البي اي بي. ليه؟ عشان في ميزان طول ما موجود الانتر اوسياي موجود اللومبريكلز. يعني ايه؟ يعني الاكستنشن هيحصل هايبر اكستنشن لو احنا سيبنا الاكستنسور ديجيتورم شغاله لوحدها. عشان كده بتلاحظ الانر كلوينج الام سي بي جوينت بيكون هايبر اكستندد زي ما انت شايف، مش بيجي لك كده، لا هو بيجي كده. ليه؟ عشان خاطر هو عارف يعمل هايبر اكستنشن على مستوى الام سي بي جوينت. هنا بيجي دور الانتر او سي اي اللي لما وقعوا هم كانوا اساسا بيمنعوا وجود الهايبر اكستنشن ويعملوا زي رمانه الميزان. عشان خاطر ايه؟ يحافظ على التوازن ما بين الفليكشن وما بين الاكستنشن على مستوى الام سي بي جوينت. فلما بيبوظوا بيحصل هايبر اكستنشن. فالوظيفه بتاعتهم مش باد دب بس، لا، عاملين توازن ما بين الاثنين. فعشان كده لما اتقطعوا حصل هايبر اكستنشن على مستوى الاكستنسور ديجيتورم، فعمل ام سي بي هايبر اكستنشن. طب الفليكشن الجامد دوت عشان الاف دي بي شغاله. طب الدليل ان الكلوينج كده كده هيحصل بسبب الالنر نيرف. ان انت لما بيحصل على مستوى مور بروكسيمال بتلاحظ ان الاف دي بي اللي هو السيناريو اللي انت كنت عايز تعمله مقطوعه. ليه؟ مش واصل لها النر نيرف، فبتلاقي الكلوينج اقل. ويبقى كده المشكله ما كانتش في الاف دي بي، فما كانش الحل ان احنا نقطع الاف دي بي زي ما كنت مفكر. امال الحل ان احنا عايزين حاجه تحاكي شغل الانتر اوسياي. وهنا جه العمليه بتاعه زنكولي لاسو. ايه زنكولي لاسو؟ قال لك طالما المشكله بتاعتنا في رمانه الميزان الموجوده
بتاعه الانتر اوسياي مينلي الانتر اوسياي، يبقى احنا هنحاول ناخد الاف دي اس ونضحي بيها، لان احنا مش محتاجين الاف دي اس جريب، احنا محتاجين الباور جريب بتاعه الاف دي بي نرجعها. فهنكون ناخد الاف دي اس وناخدها نلفها حوالين الاي 1 بولي عشان تقوم بالمهمه بتاعتها. وبالتالي هتلاحظ ان الكلوينج بدل ما هو كده بقى يقدر يفرد. ليه؟ لان هو عمل المعادله بتاعته. مش هتتحل تماما، ولكن هيقدر يحافظ على الباور جريب بالاف دي بي، وفي نفس الوقت هيقدر يفرد ايده شويه، لان احنا عادلنا رمانه الميزان، فيقدر يعمل الحركه دي اللي هي الانترنسك بلس. دي الوظيفه بتاعه زنكولي لاسو، ان هو يقدر يعمل الانترنسك بلس برمانه الميزان، بان احنا ناخد الاف دي اس ونلفها وندخلها من تحت الاي 1 بولي ونلفها ونقدر نرجعها تاني. والعمليه دي ممكن تعملها بلوكال انستيزيا، والعيان اللي مر بكرونيك النر نيرف انجري بيكون مستمتع جدا لو انت عملتها له فالنت وفايق وشايف انت بتتكلم في ايه وبتعمل ايه، وعلى الترابيزه بيشوف ايده من تاني تقدر تعمل ده. امال في ناس ممكن تعمل نيرف ترانسفير لحاله بقى لها مثلا سنتين ثلاثه. هو لو اتعمل نيرف ترانسفير للالنر من الميديان نيرف في الوقت ده، هيكون عشان خاطر مهم جدا الانسان يحس عنده احساس احسن من اللي عنده فلوس. فانت لما هتيجي تعمل النيرف ترانسفير في الوقت ده هيكون عشان خاطر ترجع البروتكتيف ميكانيزم بتاع الالنر نيرف. لكن بعد سنتين ثلاثه هيكون حصل ضمور للعضلات بتاعه الانتر اوسياي واللومبريكلز، مش هيقدر يرجع للحركه من تاني زي ما انت متخيل. واللومبريكلز افكرك بيها العضله الدوديه الجميله اللي موجود منها في ايدينا ورجلينا، ان هي مور اوف اكستنسور ذان فليكسور. هي بتعمل فليكشن للام سي بي واكستنشن للبي اي بي، تعمل لي الحركه دي بالظبط. ده الفانكشن بتاع اللومبريكلز. فلما بتبوظ هي دي المشكله اللي بتحصل، ان هو ما بيقدرش يعمل رمانه الميزان الجامده دي. وادلل لك ان مش اللومبريكلز لوحدها مشكله، عشان في واحد هيقول لي طب ايه رايك بقى طالما هي المشكله واحنا عندنا 2 لومبريكلز للالنر و2 لومبريكلز للميديان، والراجل عنده بالطريقه ديت. هتلاحظ يا دكتور بشوي ان على مستوى الليتل وعلى مستوى الرينج الكلوينج اكتر لما بيكون القطع بتاع الالنر نيرف على مستوى الريست. معنى كده الحاجه الوحيده المختلفه ما بين دولت ودولت هو اللومبركلز. يبقى إيه رأيك نقطعها وهيبقى الحل بتاع المشكله. الحقيقه يا صديقي مش هي دي طريقه الحل بتاعتنا. ليه؟ لان المشكله بتاعت الانتر اوسياي، هو انت فعلا لو انت قطعت اللومبركلز هتفتكر ان الكلوينج قل، لكن انت ما حلتش المشكله. الكلونج هو امال تحله ازاي؟ زي ما قلت لك بالزنكولي لاسو. ليه؟ لان المشكله في الانتر اوسياي. طب ليه؟ لان في كلونج حاصل كمان الناحيه دي. انت كده هتكون خففته لكن ما حلتش المشكله. هيكون نفس الطريقه. تخيل واحد عايش بالطريقه دي، لا انت عايز ان هو يقدر يضم ويفرد يضم ويفرد. لكن هايبر اكستنشن فين؟ مش جايه. طب يمسك ايه؟ يقدر يتعامل ازاي؟ هتلاقيه ماشي كده هاي هاي هاي. ده كده كلو. هل دي فانكشن؟ ادي خففتها. هو يعمل ايه بقى؟ يعني انت كده الجريب جاي مش هيجي. يبقى تعمل ايه؟ يبقى انت لو جاي لك واحد عنده النر كلوينج، الحل بتاعك لو هو كرونيك زنكولي لاسو. لو هو ايرلي يبقى انت تعمل له ايه في الحل ده؟ انك انت تعمل النيرف ريبير او حتى نيرف ترانسفير. ولو انت هتعمل ريبير مهم جدا تديله سوبر تشارج او نيرف ترانسفير عشان خاطر تديله البروتكتيف ميكانيزم بتاع السنسيشن. ما تستناش لحد ما يبقى ريبير، خصوصا لو هو كان مور بروجن. ما تتخدعش ان هو جاي لك هنا هو بروكسيمال وتقول ده كلونج قليل. وبالمناسبه ارجوك دخل العيان العمليات نيجاتيف اكسبلوريشن از بيتر ذان ميزد اكسبلوريشن. وفهم العيان بتاعك قبل العمليات اي بنتريتنج انجري انت هتزعل على 1 ميزد كيس. ما تفرحش ان انت وفرت على العيان الرقم اللي هيدفعه ايا كان في فتح اوضه عمليات واجر طبيب وتخدير والليله دي كلها اللي ممكن توصل لالافات عشان خاطر انك انت توفرها له وتعملها له خدمه زي ما هيفتكر ويدفع اللي فيه النصيب، وانت كده عملت اللي عليك. الحقيقه لا، هتزعل وكلنا هنزعل لما يجي لك بعد كده يقول لك يا دكتور انا حاسس بتنميل بس انا كنت فاكر ان ده من البنج اللي انت اديتهوني هنا. حطها قاعده لحياتك: negative exploration better than missed exploration.
هتزعل وهتجيب ناس تزعل. النيوروما لو كان ملطوط لطه صغيره هيزعل وهيعرف قيمه الاكسبلوريشن. يقول لك انا قالوا لي ان كانوا عايزين يعملوا اكسبلوريشن وانا افتكرتهم بيحوروا عليا. في دكتور في الاول كنت فاكره ابن حلال قال لي انا هوفر لك تعمل عمليه ومش هدخلك اوضه العمليات وخيطها لي وانا فرحت وقتها. لكن بعدها اديني عمال بلف وعندي نيوروما ولا عندي كام وتر الجريب بتاعته مش كويسين او طب وليه؟ ادخل وشوف بعينيك ان كل حاجه سليمه واخرج. طبعا في اكزامينيشن وفي اكسبتوريشن، ومن حقك في الطوارئ طبعا وحق المريض عليك انك انت تتاكد هو معدي الفاشيه بتاعتك ولا لا. طبعا لو مش معدي ما تخشش، لكن معدي وتيجي تقول ان في هتوفر عليه عشان دخول العمليات، الحقيقه انت بتدفعه ثمن اضعاف اللي ممكن يدفعه دلوقتي. Negative exploration better than missed exploration.